لعشاق الفريك احلى طاجن فريك باللحم ممكن تعملوه بكل حركاته وتريكاته. بس ما تنسوش اللايك والشير والكومنت، ولو ما اشتركتوش احب افكركم. بعد بسم الله معانا كيلو من اللحمه، هنبدا نقطعه مكعبات متوسطه بالشكل ده، ونتبلها برشه من الفلفل الاسود، ونجيب الطاسه بتاعتنا وننزل فيها ب5 معالق كبار زيت على معلقتين كبار من الزبده يسخنوا معانا تمام، وعليهم باللحم. ونضيف 3 ورقات من اللوري او ورق الغار على عود من القرفه، وما نقلبش على طول، نسيب اللحمه تاخد صدمتها وتقفل المسام علشان ما تجيبش ميتها. هننزل ببصلتين وسط مخرطينهم تخريط ناعم بالشكل ده، عليهم ب3 فصوص ثوم مفروم، ونديهم تشويحه مع بعض. ونبدا ننزل بالفريك. معانا كيلو من الفريك بعد ما غسلناه وروقناه تمام، وبلاش ننقعه وهيفرق معانا كتير في الطعم. ونضيف 3 معالق كبار من الصلصه، على 3 حبات طماطم يكونوا كبار فرمينهم فرم ناعم، وقرنين فلفل حار لزوم السبايسي. ونبدأ نضيف التوابل. هنظبط الملح حسب الرغبة، على معلقة من الكزبرة، ونص معلقة صغيرة كمون وما نكترش، على معلقة صغيرة بابريكا، ومعلقة صغيرة من ال7 بهارات، ونص معلقة صغيرة بلح جوز الطيب، وعليهم بمكعب مرقة، واخيرا معلقة صغيرة من الفلفل الاسود. وعلى فكرة الفلفل الاسود هو روح طاجن الفريك. ونبدأ نسقيهم بالمية، وعايزين المية تكون سخنة. وبما اننا ما نقعناش الفريك هنزود المية شوية، عايزين المية تكون اعلى من الفريك بعقلة صباع. ونغطي ونسيبهم ياخدوا يدوا مع بعض على نار متوسطة لغاية ما يتشرب ونوصل ل3/4 تسوية، ونرفعه من على النار وهو بالشكل ده، ونبدأ ننزل بيه في الطاجن. ونحضر حباية طماطم ونقطعها شرايح علشان نزوق بيها وش الطاجن. ونسلفر وعلى الفرن على طول بعد ما سخناه تمام. وندخل بالطاجن على نار متوسطة تحت وفوق، ونسيبه لمدة تلت ساعة. وبعد التلت ساعة هنرفع السيلفر ونسيبه 10 دقايق كمان ياخد وش. وبس كده، وإن شاء الله هتاكلوا أحلى طاجن فريك وبألف هنا عليكم. ولو لسه مكملين معايا يبقى شكرا كتير ليكم، وما تنسوش اللايك والشير والكومنت، ولو ما اشتركتوش أحب دايما أفكركم. سلام.